لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك جديد أولا بأول. الله يجعل شي بركه، خسرنا مع فرنسا. يا ربي نكون كنحلم، نكون كنكمل الحلمة د البارح باش كنت كنحلم مبابي يا رب. غلبونا بالكرة الصراحه، هي هذه، ما لعبناش ديالنا، لعبوا احسن منا، يستاهلوا يغلبوا، ما عندنا ما نعملوا. والله ما تيقت. اش غادي نقول لكم؟ انا نهضر بحرقه، انا غنهضر بحرقه. هذا راه خرج على العقل، هذا. حنا مطعونين مفقوسين اللي كنتفرجوا غير في قهوة واتاي وكذا وكذا. الدراري فين كانوا اليوم؟ الله يعلم. المهم تيكون ما بونو كون خسرنا ب 17 ونص. جاني بحال الماتش مبيوع وبونو ما فراسوش. علامة استفهام كبيرة اليوم، واكيد انكم بزاف طرحتوا هاد علامة الاستفهام. امام هذا المنتخب بالضبط ما كتبقاش واحد القتالية اللي كنشوفوا عليها المنتخب طيلة المباريات الاولى. الله يا ربي الله، وكانت تسوى قدام الفرنسيس. امام فرنسا بالضبط ما كتبقاش القتاليه، كنترونوا، كاينه شي حاجة psychique لاعبين لينا عليها ما عرفتهاش شنو هي. علامة استفهام كبيرة اليوم، كنشوف الدراري ما كاينينش. انا بالنسبة لي المنتخب ما جاش، جا غير بونو. بونو هو نقطة الضوء الوحيدة في 11 لاعب. داخلين نتفرجوا فيهم كيلعبوا كره، لعبنا خايفين، ما فرضناش اللعب ديالنا، ما فرضناش الشخصية ديالنا. وبوعدي فينا هو بوعدي، بوعدي هذا اللي لعب اليوم، بوعدي بن عالة تيجي بلاصة الصباط. بزاف ديال اللعابه كانوا out اليوم. بوعدي خويا تعديتي علينا، ما فهمتش فيك والو. دياز نائم غائب غير موجود. الله يا ربي الله، وكانت تسوى قدام الفرنسيس. الدراري عياو، القتالية ديال المزراوي ما شفناهاش اليوم. الدراري من la défense صافي، ديمبيلي دار فيهم اللي بغا. ماركين علينا جبيوت وما كتشوفش انه كنديروا محاولات ولا فرص. وفين رحيمي وفين حكيمي وفين أوناحي؟ وسبحان الله كاع المدربين كيجيو حتى الماتش ديال فرنسا، حتى الماتش ديال فرنسا عاد تيبان لك غير التشكيلة وغير هذه خوت. ما طالبين الدخول ديالو من الاول titulaire، je suis désolé وهبي، mais non. وفينك يا وهبي فينك؟ ضحكتي فيا الفرنسيس. اقسم بالله العلي العظيم لا كرهتونا في شي حاجة اسمها كوره. وهبي. رحيمي دخلت الاخر ما عنده ما يدير. نسينا الكعبي اللي كان في ال banc de touche، مهاجم تقليدي صريح نسيناه. كان خصنا واحد يدير لنا ال finition اللي marquer بالمورا ما تبليس السيباري. واش من tactique، واش من pratique، واش من physique، واش من chimique. آلية آلية، الحمد لله. تبكي على ما تبكي على ما، غير هي هادشي راه بدا كيطلع في الراس، هادشي بدا كيحماض ديالكم نتوما. حتى الماتشات ديالنا مع فرنسا عادي تموا جايين وتاخذوا قرارات وكتدخلونا في داك التكرغاليت ديال المؤامرة والماتش مبيوع. اقسم بالله العلي العظيم لا كرهتونا في شي حاجة اسمها كوره. المؤمنين المؤمنات المحسنين المحسنات، سمعوا كلاكسون فرنسا اش داير. الله يا ربي وكون عا ما سحرتش ليهم، سحرنا ليهم والتيبيخه والحجابات والسرورات على مبابي وتقول. شوف فيا، ما يبقاش فيك الحال خسرنا، ما يبقاش فيك الحال خسرنا. تشجعوا شوية ونوضوا دوشوا وبدلوا الجو، وقفوا قدام المراية وقولوا واك واك، اضربونا عباد الله. عادي، خسرنا مع احسن فرقه في المونديال، هادشي اللي عطا الله، الحمد لله وديما مغرب.